ما لقى الحل راسو، شاد في راسو كيخمم. لا، مرا هذه هي الكنيسة من برا عاليه. ها واحد الصليب قداش. كبيره. شوفوا معايا شنو دايرين في الكنيسة هنا. هنا واقيلا الشمع، هذا الشمع. هذه لالاهم مريم ولا ما عرفت شكون هذه لالاهم، الله اعلم. يعني دابا دخلت ليها مع اخوات. هذه هي اكبر كنيسة عنده في مدغشقر، في مدينة انصرابي. انا نقرب. هنا فين كيصلوا الصلاة ديالهم، واحدة فين كتصلي، فين كتعبد. سلامة. جيت داخل ليها بوحدي، ما تشاورت مع حتى واحد، ما لقيتها خاوية. جيت داخل غادي نصور هادشي، ديما كنقول غادي ندخل هنا. واحد الاصنام ما عرفت شكون هذا. هذا بلاصة فين كيخطب الامام ديالهم اللي كيتلقى عليهم. كبير عندهم هادشي. هذا الصليب، شوف واحد الشمعة قداش. دابا يسرقنا شي جن هنايا. واحد الشمعة قداش قد القلب ديال السكر. واحد الأصنام عاوتاني. أول مرة غادي ندخل للكنيسة هنا، ضرب شي عام ونص في مدغشقر. أول مرة كندخل للكنيسة، ولكن لقيتهم خرجوا صلاو. اليوم كيصليو الحد. ما كاين حتى واحد باش يشرح لنا هنا اشنو كيديروا هنا. هنا كيحطوا واحد شي وراق بحال شي رسالة، شي واحد غيوصل الميساج. هذا كاع هادو ما عرفتش شنو كيقولوا.